الله يرحم الوالدين، حتى واحد ما يقول لي انا، حتى واحد ما يلقبني. الله يرحم الوالدين، حتى واحد ما يلقبني انا بالكلب. انا راه بشر، انا راه ماشي كلب. ما تقولوا ليش الكلب، حيت هذا هو الفطور عندي، هذا هو الفطور. رجله ديال اللحم، ما بغيتش نذكر سميتها باش ما ندير لها الاشهار. كنضفوها من الشعر ديال البطانة ديال الزغب ديال الصوفه. كنضف هذه من الشعر ديال الصوفه ديال الزغب. هذه هي الاخطر الوجبات عندي باش كنوجب، وحتى واحد ما يقول لي انا كلب، انا راه بشر. ما تقولوا ليش انا كلب. وهذا هو الفطور، ماشي الفطور، هذا هو الغداء. هادي راه رجله ديال واحد الحيوان، ما بغيتش نذكر سميتو باش ما ندير الاشهار. باش نفطر من اخطر الوجبات. بطل القوة البدنية بتهندي باني باش نوض نوجبها في واحد الوجبة ديال الطاجين، مع مازال ما فطرتش. مع مازال ما فطرتش بهادي غادي نوض نحضر لها المقادير ديالها. انا هي دي بانيك باش حنت مازال ما فطرتش.